السلام عليكم ورحمة الله. كيف بتعرف اسمك اللي هو بالعربي على ناس غير ناطقين باللغة العربية؟ محمد، أحمد، عائشة، خديجة، عبدول، أليكس بدل علي، جعفر أو جيف. الاسم هو عبارة عن بوابة للتعارف على الشخص الآخر. ولما نحكي بعالم منفتح، سواء أنت عايش بالغرب أو عايش بالعالم العربي، موضوع التعريف الأسماء هو دائما من الأشياء الشائكة بالعلاقة مع الآخرين. مثلا أنا اسمي مهند، بالعربي 4 أحرف، بالإنجليش بصير 8 أحرف. أسماء أولادي صلاح الدين وعبد الرحمن، أولادي الذكور، اللي هن بالعربي شيء سلس وحلو ولطيف، لكن بالإنجليش دغري بصير 10 أحرف وعندك داش بالنص أو سبيس، وإذا بدك تزيد اسم العيلة الحكيم مع AL أو بلا AL مع داش أو مع سبيس، بيصير الموضوع معقد جدا. عن بعض إخواننا من شعوب تانية عندهم أسماء العائلة، عندهم اسمين للعائلة أو 3 أسماء للعائلة، العشيرة والجد والاسم الضيعة. فالموضوع بيصير معقد جدا جدا لما تجيب اسم عربي على العالم الغربي. بعض الأسماء بالعربي نطقها بالإنجليزي مزعج، ومرات حتى قد يعتقد أنه هي مسبة، أنه هي كلمة مش ما بتسوى، مثل أسماء أنس أو اسم موفق أو اسم فخر الدين. وطبعا أنا مع احترامي الشديد للأشخاص، أنا منهم أصدقائي وكذا، لكن ترجمة غير موفقة أبدا بتكون. لذلك بهالفيديو حيكون في عنا 5 نصائح لتخطي عقبة الاسم بالتعارف مع الآخرين، سواء ناس غربيين بالعالم العربي أو أنت في أمريكا أو بكندا أو ببلد أوروبي وعم تحاول تشرح اسمك للآخرين. النقطة الأولى، جرب أنت spell out your name، يعني تهجئة الاسم حرفا حرفا، وبتقول لهم تكتبوا هيك لكن بتلفظوا هيك. وأنت منك الوحيد بهيك، في أسماء غربية أوروبية وأمريكية صعبة اللفظ، وبتلاقي الناس أصحابها بيشرحوا وبياخدوا وقت وبيتأكدوا أنك أنت من حقهم عليك أنه تلفظ اسم صح. فأنت منك الوحيد، في شعوب كثير بالعالم أسماء طويلة وصعبة اللفظ، مش بس العرب هن هيك. النقطة الثانية، وهذه نحن العرب نتميز فيها، أنه نحن بالغالب بنعرف معنى الاسم، فاشرح معنى اسمك للآخرين. في كتير أمريكان ما بيعرفوا أبداً، ما خطر بال يسأل شو يعني اسمه، لكن نحن عنا إياها بثقافتنا وبحضارتنا. أنا مثلاً مهند ممكن أقول لهم معناته السيف، لكن السيف قد يكون بخاف، هيدا أهلاته سموه اسم سلاح. فلذلك حدا علمني أنا أنه بدل ما أقول مهند معناته السيف، مهند يرمز إلى الشجاعة. مهند is a symbol of bravery، يرمز للشجاعة. فهيك بتكون أنت عم تشرح المحتوى اسمك بشكل يتناسب مع الحضارة الغربية. النقطة الثالثة، أنه إذا بدك تصغر اسمك، مثلا بدل محمد مو، أو بدل عبد القادر بصير أبدول، يعني ممكن، لكن أنت انظر للموضوع أنه هو تصغير للاسم وليس تحوير للاسم. يعني أساسا الأمريكان كريستوفر بتصير اسمه كريس لحتى يصغروا الاسم حتى يسهل نطقه، أو جيفري بصير جيف. فهالشغلة معروفة بالحضارة الغربية، وحتى عنا إياها، يعني اسم محمد بصير حمودي، واسم عبد الله بصير عبودي. فأنت يكون عندك، إذا بدك تصغر، إذا أنت بتفضل يصغر اسمك حتى يسهل نطقه، لكن يكون تصغير مش تحوير. النقطة الرابعة، ممكن تستخدم اسم العائلة بدل اسم الأول. أنا أساساً في ناس اشتغلت معهم لسنوات وفكروا إنه اسمي الأول حكيم واسم الأخير اسم العائلة هو مهند، بس لأنه حكيم اسم يسهل نطقه عندهم، لأنه معروفين عندهم اسم حكيم. فممكن تستخدم اسم العائلة مش اسم الأول. وأساساً نحن بنعملها بالعالم العربي، إذا بصفنا في 10 اسمهم محمد بالصف، بنقول اسم العائلة لحتى بس يسهل تعريف بالشخص دون شخص ثاني. لاحظ إنه بكل هالنصائح اللي حنحكي فيها عم نركز على معنى انه انت confident، انت عندك ثقة بالنفس، وما عندك دونية، وما عندك نظرة اتهامية لنفسك انه انا جاي على بلد ما بيعرفني واسمي صعب عليهم. لا، انت عم تفخر بنفسك وبحضارتك وباسمك. النقطة الأخيرة، الاعتزاز بالأسماء العربية الأصيلة، مثل فاطمة أو خديجة أو عائشة، وما نستحي منهم. بالعكس، نحن نشرح شو معنى هالاسم ونحاول الناس انه يلفظوها باسم صح. ما نحاول نحور اسمائنا بس لحتى تفت ان، بس لحتى يعني حتى نقدر نقولب اسمائنا بقالب غربي. احد اصدقائي، واختم بهالقصه، بحب يسمي حاله ابو انس. من هو صغير بسموا حاله ابو انس، كل الناس بتعيط له ابو انس. اجى على امريكا عم يدرس دكتوراه، وبلش يسال الناس انه بسمي انس ولا لا، لانه انس بالانجليش قد يكون كلمة قريبة لكلمة انه يعني مزعجة بالثقافة الغربية الامريكية. فبلش يسأل الناس، فكل اصدقائه العرب والمسلمين قالوا له ما تسمي انس، لانه هالاسم يعني ابنك حيصير في عنده بير بريشر وحيتمسخروا على الناس وكذا.
الشاهد بالموضوع انه لما سأل الامريكان من اصدقائه وزملائه ما حدا منهم قال له يغير اسم انس. قالوا له اذا انت بتحب الاسم بتجبر العالم كله يحترم الاسم ويلفظه كما يجب. فالشاهد انه سبحان الله مرات انت بدك تعتز باسمك وتخلي الناس هن يلفظوا اسمك صح، مش تغير اسمك لحتى تفت ان. وبالختام اذا اي واحد عنده اي تجربه مع الاسماء وكيف انتوا اسماءكم تتهجى او كيف ناس عرفوا يلفظوا اسمك، او اذا عندك ملاحظات ممكن تفيد الناس اللي عم بيعانوا من نفس المشكله. انا عارف المشكله صغيره منها من المشاكل الكبيره، لكن تبدا مع الناس اللي بيجوا على الغرب بس لما تعرف بنفسك للاخرين. فاذا عندك اي ملاحظات حط بالكومنت او تواصل معنا واعطينا افكار، ممكن نحن كمان ناخذ هالافكار ونعمل منها فيديو تاني حتى نساعد الناس التانيين. وبالاخر ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناه، ما تنسوا تشاركوا هالفيديو مع الناس التانيين، ما تنسوا تضغطوا على الجرس لحتى يجيكم اخر فيديو من الفيديوهات اللي عم نعملها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.